السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سووا كبد الدجاج بدون زفرة. غسلت الكبد ونظفته، وراح أضيفه مي حارة، أعوفه يغلي 3 دقايق على النار. أضيف عليه ملح خاطر يروح من عنده الدم والزفرة. هاي هسه طفيت النار، راح أنظفها وأغسله وأذب الماي من عنده. هنا أحمس البصل، أضيف الكبد عليه، وهنا عنده فلفل وبهارات، ملح، ثوم مطحون. أعوفهن يحمسن على نار هادئة خاطر يستوون زين تطلع من عندهن الزفرة. هنا عندي فلفل قطعته قطع شرايح، فلفل بارد. طلع شكلهن يخبل حلو. أعوفهن يحمسن زين على نار هادئة لو من يستوون كلش زين. كلش طيب صار، جربوهن وعطونا رايكم، كتبوا لي بالتعليقات إذا عجبتكم الطريقة. ما ذي لك كبد الدجاج إذا مو ويا خيار وطماطم. سهمكم مليون ألف عافية.